الحاجه، امور هانيه، كلشي بخير. احنا عاوتاني اري ليا النكيتات عاوتاني. الله يحفظك الحاج، الله يخليك صحيحتك. ايوا طبيعة الحال ديما كي تنقولوا لا تلاقيت انا وياك راه كاينين نكيتات جداد. قال لك الحاج واحد السيد دايز هو يلقى واحد الناس موقفين شي بيكوب، هما شي ثلاثة الناس، ايوا مدابزين قال لك مع شي خروفه باش يطلعوها لهذيك البيكوب. ايوا حلفات لك الخروفه واش طلع لهذيك البيكوب. ايوا هو يوقف عليهم واحد السيد، السلام عليكم، اعمالكم؟ قال لهم دابزين نتوما ثلاثة مع هاد الخروفه وتا واحد ما قدر يطلعها. قالوا لي لا طلعتيها لينا سيدي نتايا نعطيك 50 درهم. ايوا السيد حل الباب البيكوب، طلعت بعاتو الخروفه، نزل وسد على الخروفه وعطاوه 50 درهم. قالوا لي راه ما عندي ما نسالك، خصك تخلي لنا التليفون باش فين ما كانت عندنا شي هميزه نعيطوا ليك. ايوا السيد فرح، هبط راسو مشى للدار، ادخل لقى المراة والوليدات تيبكيو. هو يقول لهم مالكم اش واقع عاوتاني؟ هي تنقز المراة قالت لي هي الزغبيره سرقوا لنا الخروفه. بدا تيضحك قال لهم واش نقول لكم، والخروفه عرفتني وانا ما عرفتها. الله يعطيك الصحة الحاجة، والله الا زوينة هادي. هو عرف الخروفة، الخروفة ما عرفاتو. اسمعي الحاجة هادي عاوتاني، اسمعي. قال لك بمناسبة هاد الصهد دابا اللي كاين، الله يبرد علينا الوقت. قال لك الحاجة إلا لقيتي في مراكش شي راجل جالس في شي قهوة مع جوا هذيك الثلاثة، يعني فاش تكون الدنيا سخونة بزايد، أعرف واتقن بأن عنده شي مرأة عافية في الدار، اللهم العافية الزنقة ولا عافية ديال الدار. يا الحاجة يا الحاج جالس حدايا، هي أنا ماشي عافية باش ما خرجتيش للقهوة. اسمع هذا الحاج اسمع، قال لك واحد خينا مفركاس مزيان ولابس شي سبرديله دايرة شي 1000 درهم. ايوا السيد كان غادي في الطوموبيل وهي تخسر ليه الطوموبيل، ما لقى ما يدير هو يشوف واحد الطوبيس هو يركب فيه، ارنا داك الطوبيس عامر بزاف. ايوا عرفتي الطوبيس سير وقف ويزيد ويوقف، واحد المراة وهي تعسف عليه، هو قال لها الحاجة الحاجة، قالت لها ما وليدي، قال لها راكي عاسفه على 1000 درهم، قالت لي ديالي يا وليدي ديالي، قال لها لا امي انت لا راه سبرديلتي دايرة 1000 درهم. واش تجيب الحاجة هاد النكيتات منين؟ وطبيعة الحال بقيتو معنا حتى هاد الوقيته، ما تنساوناش في الاشتراك وال like ودير ال partage لهاد النكيتات. قال لك الحاجة شي مغربي كاين في فرنسا وتيمشي لك غير لهادوك المطاعم كي تنقولوا 5 النجوم، السيد تياكل الماكلة الواعره وتياكلها فابور ومازال تيدوروا معاه وتيخرج، تيجي للدار تيعاودها لصاحبو تيقول لي ما شتيش راه اليوم انا تغديت او لا تعشيت في هذا المطعم الفلاني وعطاوني الفلوس وما خلصت ريال. ايوا صاحبو بغى يحماق وحمار هو يتبعو وهو يدخل لواحد عاوتاني المطعم من داك الشرفة، والسيد طلب الماكلة تحطات ليه الماكلة بدا تياكل، كمل عيط للسيد باش يقول لي شحال طلع هادشي، وهو يقول لي السيد شي ثمن، طبيعة الحال راك عارف البلاصة زينة ثمن باهظ، ويقول لي بلاتي الشريف راه هاد الماكلة اللي حطيتي ليا راه لقيت فيها سراق الزيت، ويقول لي اسكت اسكت اسكت، قال لي لا ما تقوليش اسكت غندير لك، قال ليه الشوهه ما تقوليش اسكت. ايوا المهم تفاهم هو وياه، قال لي شوف ما غتخلص حتى ريال وغادي ندور معاك، هذاك الشيء اللي كان دور معاه. هو جي خارج هو يتلاقى به صاحبه، قال لي شوف راه شفت الفيلم كامل، دابا يا اما تعطيني تانا شي سراق الزيت ولا ندخل نقول لهم اش دير. قال لي انا مزاوق فيك والله ما هز معايا شي حاجة، بقات عندي واحد الدبانه بغيتيها. ولا اني هادو راه عبارته ودار الحاج. زوينة هادي والله الا واعرة.